الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو وما مراد المشتاقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو العباد كلهم فقراء لا غني إلا هو والناس كلهم ضعفاء لا قوي الا هو لا حافظ ولا ناصر الا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا اله الا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو ومن يعلم السر والجهر لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في غار البير حين ناداه قال لا اله الا هو ايوب في شده المرض حين ناداه قال لا اله الا هو ونشهد ان لا اله الا هو ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وقمرا منيرا أما بعد فيا أيها الناس إنما الدنيا دائره ولذتها فانية وطاعتها باقية حاصلها فوت وآخرها موت إخواني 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 بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والميزان دقيق والصراط عديل والقيامه قريبا والحاكم رب جليل يقول ادم صفي الله نفسي نفسي ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي ويقول ابراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول داود خليفه الله نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول شفيعنا ونبينا محمد رسول الله امتي أمتي أمتي، ويقول الجبار جل جلاله: عبادي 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 لا خوف عليكم اليوم، لا خوف عليكم اليوم ولا أحزنون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لوليه والصلاة على نبيه والوزن والعدل والفضل والنظم والعظم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحد موحدا بوحده, بوحدة, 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 بوحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونصب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نذير له ولا مثل له ولا مثال له ولا نذير له ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا مضارع له ولا مناظر له ولا جلد بلد ولا جسد رسو جزو نزو عزملا ولا جزب وصف عيب كاب بيت خصملا ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا مضارع له ولا مناظر له ثم نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ثم نشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ارحم أمتي بأمتي ابو بكر وأشدهم في امر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنه والحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه وحمزة وسد الله وسد رسول اللهم اغفر للعباس وولده مغفره ظاهره وباطنه لا تغادر ذنبا رضوان الله تعالى عليهم اجمعين الله الله في اصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم وخير امتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ظل الله في الارض. من اهانه اهانه الله، من اكرمه اكرمه الله، ومن اهانه اهانه الله. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين